بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. تلك الدار الآخرة تلك الدار الآخرة تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا تلك الدار الآخرة تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا
تلك الدار الآخرة الدار الآخرة تلك الدار الآخرة تلك الدار الآخرة الدار فله خير منها وما بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن إن الذي فرض عليك إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد إن الذي فرض عليك القرآن إن الذي فرض عليك القرآن فرض
الذي فرض عليك القرآن فرض عليك القرآن إن الذي فرض عليك القرآن إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو. وهو الله لا إله إلا هو. وهو الله لا إله إلا هو. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. صدق الله